بسم آب وولد ومنفس قدوس أحدو أملاك قويتاكم بين ساعات كنز متى أيتفلتون يقوم ما نقحو بسم آب وولد ومنفس قدوس أحدو أملاك بكريستوس كريستيان سسبخم سدرا زاوير أملاك أفكارتي أدينا قدسان قدس دنقل مريم بمالادنتان بتعرضانتان تأمنون اتمحصنون دق عدوم نقدسان زكونكم فقرات حزب كريستيان كمون بحافشا تختتلتي منفساوي channel نقحو كمي ألخون بسم እግዚአብሔር አምላክና ሰላምታ نقرب بمقتال كم فقاد እግዚአብሔር አምላክና نلوم معنتي بفلي ዝበለ መደብ بزعبا أب سب حدار زقاتم نجاتم كرمي أو حدار متأمتي متاوم كذوبرو زقبان ببيت كريستيانا فقود زقونن زي كونن علينا أم منفساوي وتنا برتعنا أب حدارنا ويكا أب جزء مرعيكون نابرا كما عن السبات كنكون علنا نزبل مدبنا حيزنا لكم قريبنا زلنا نلوم عنتي نايكبر غاشا كوينو أبزي channel بعدما قدمنا زلنا حونان ممهرنان دياقون أسملاش يزخون دياقون أسملاش علمينا خبيركا بمتاخا بسم እግዚአብሔር አምላክን بسم بملؤون تختاتلتي منفساوي channel نقحو كمسجنا كافتو قاعدة حل متاخا بمقصال كم فقط እግዚአብሔር አምላክنا سلسة كندن مسارتهم زخون وحدوثاتين زلوا نزين كا بفقاد እግዚአብሔር አምላክ ببحدنا رأنا يكون كيدنا قداميتي حتى بزي قال كيدان أولد مبصح أبقدمي እግዚአብሔር فقدي ኮይኑ ንኣብነት ህጽያት ደይናይ መጻኢ ሰብ ሓዳሪና በመባል بزي قال كيدان أولاد ይበጽሑ ስለዚህ ብዛዕባ እዚ ቅድስት ቤተ ክርስቲያን እንታይ ትብል እዚ ካይዳ እዚ ቅድስት ቤተ ክርስቲያንና ተፍቅዶን ተቀበሎን ዳ ወይውን ቅድስት ቤተ ክርስቲያን እዚ ትድግፎ ዳ ዝብል ስለዚህ ተን ዝቅጽላ ሕቶታት ካ በባህደ ናራና ክንከይና ማለት እዩ حراي مبار بمجمريا بفلاي بمدب نقحو ونزم حلالف استفلاليو منفساوي مدبات نبزحات سبات ملواتن امنتهم تصنيعهم أسرى بوتاتهم تختيلهم نخخدو توفيتن سرعة النايتا بيتا كريستيان كم دما دوغمان كنونا النايتا بيتا كريستيان زحلوه أبز حجي بزح زتبرزه أب ماس ميديا نبزحات سبات زبلاشون كاب امنتهم كم زفلو يزقبرن نبيتا كريستيان زمسل ملكة حيزو زمتس زم حلالفو اللو زلو جزي كم زعينت أسرى بوتات كاستختل عينت channel حيز كان حزب مقرب بعبيا قدم أملاخ زلو عصف برختن قليل هيكون نموني نخم زعينت واقات خفلو زلو خمسبات أقدم እግዚአብሔር زلوكم واقا قليل كم زي كونه لعلو خلو ختردون نتحيزكم زلو خمس أقاخان وزحات سبات كساب كندي ربحان تقمين هيب كم زلو بعبيو ترديخم نتحيزكم زلوكم أصنعكم بمخاد سقع مودة تاخد قصلبو كلاون كمسجنن يفتو مجمريا مالتي سلازي مجمريا أو خاطو بمقصال نافتي تحتي تزلخ حتى بغت تاعتي كملس أقداس سلازخونه أقداسيو نالبات استلع الحتى أوشت إيزي زلنا يكفل الزمن زرع زلك ستات سلازخونه أبزهلو كنا تعتزخاب يتكريستيان كلتوف زخونه ملسن نتون كم زعينة صدمات زقاتهم زلوا أكلات كا نصر زخونه سئل ناي بيت كريستيان ما برحنا ناي بيت كريستيان انتايو زمن قبل زخونه أستمرو كتب انت زي كيلا صباح نوو تلكوناتات معنو متسيو ناي بزحد دك بيت كريستيان هيوت مستبلاشوه نتكوناتات ما بنور نخد مرسو بزح مسوعة المتن بزح قدلل زخفل سلا زخونه أقليل كازر قدها يكونن سلازي بمجمرة زحطو زي وانا وحطويو هلو كنتات كاني نزلوا هلو كنتات كا قبو مرس زهب قداي سلازخونه من علامات أقليلنا نريو حتى يكونن أنا بغطت أنا أفتح حتى مرس خاطر تنتدع كويلا جن بمسارته أنا حجي أبزنت بزنتايو حدارن حسن زبلو كلتي أتوم فلالي خامر أي كال أي درجة خاني ناي حدار وهاب منيو زي مفلات سبات
نحدار وهاب من كم مخانون تزي ترديهم نحدار بتي أب كبابيهم زرقي وصلواتا تسأليهم كمرحو إمزدليو مخنياتو هيوت حدار أب صعدو هيوت حدار أب معرباويان هيوت حدار أب غروبيتهم هيوت حدار أب فتوتهم هيوت حدار أب قربتهم هيوت حدار أب سمعيتهم مسارات زغبره حزم نت حدار كمسرتو إمزدلو سلازي حدار جن منشون تزي فليتك حدار مبقسي من يخيبوه أوشت حدار زركبو برخاتاتن صقاتاتن كنتا إمزلو ندحر بلكع زي فليتنا يوم بزح زي حدقا زقات منا أبزي شجر زيو نحدا نجر كيف فلت كاي خط نبرو لو تجمر ويكا بتن السخا زتردى أخايو نايتي حدا نجر كواليتي ويكا تقمي بتن السخا زتردى أخاي طرح كم زخونه غيركا خطردو مس جمر كايو بتن السخا زتردى أكا مجدخت كيدي خاتقدد سلازي حدار ناي سمعيتاتكا متغبر دا أمبر ناي برخاتاتكا كاب እግዚአብሔር استدالولكا برخت مقبل منقدو ملوء بملوء كم زعصوت قبرو سلازي قدمو كله خنا نصرو زغبانا مسرتاو ነገር حدار انتاي حدار سنتاي مسراتو يخ مني زبل قدمو كله كملس زغبو ነገር سلازي نزحتو زي كنملسو انت دا كوينا حدار انتاي انتيلنا حدار مالت كاب እግዚአብሔር ዝተوهبنايو كاب እግዚአብሔር استقبلنايو اتزبلص هيا ولاو نا قداسينا خنطقسن كلنا بيته ክርስቲያን نحدار زلوا كبر تገልጽን كلا ፍላይ በዚ አብ አመክንዮ ዘሐዋርያ ተባሂሉ ዝንግለጽ እንታይ ክብለም ቤተ ክርስቲያን ዘይ መቆራጻ ግዜ ቅዳሴ نحدار ወግዓው ዝኾነ ምስክርነት ያት ምስክር እንታይ ትብል መውስቦ ንጹህ ከም ዝኾነ ውላዱን ረኽሰት ከም ዘይብሉ ነአምን ያትብል ስለዚህ ቤተ ክርስቲያን መውስቦ ንጹህ ከም ዝኾነ ያታምን አውላዱን ረኽሰት የለን ስለዚህ እትመውስቦ ንጹህ ዝኾውን ማአሲው ولاد كرخصة زي ولا زخون معاشي زبلكن مسارتها زخون مرسي أوشتت مصحف زهبي سلازي بيت كريستيان سبكتا أب حدار سبكتا أولاد إذن دحر كوينو إيو لبا عملها قدس داويتون أم مزمور مبل 120 شوعتن كتقسم كله كم زيليو ولاد وهبت እግዚአብሔር ይሉ سلازي ولاد كاب እግዚአብሔር ዝርከብዩ سلازي كاب እግዚአብሔር ዝርከብ እንተ ኮይኑ እቲ ولاد ዝተረኽበሉ حدار ናይ እግዚአብሔር ክኾን ኣለዎ ማለት እዩ سلازي إذن ተዳይልና حدار كمن يزمصتلنا كاب እግዚአብሔር ናብነት ከመን ተዳተልና መጀመሪያ ናይዛ ዓለም ዚኣ መበገስኩ አዳምን ሔዋንን አዳምን ሔዋንን ክፍጠሩን ከለው እግዚአብሔር መጀመሪያ ጊዜ አዳም መስፈጠሮ ናአዳም ሰበይት ከምተድልዮ መዲቡ ሰበይት ዝሃቦ እግዚአብሔር አዳም ባዕሉ ደልይ ኮነን ምጽዋ በስምዒት ይኮነም ሔዋን ከነብር ጀሚሩ ከምት እግዚአብሔር ዝመደበሉ ገይሩ ምስ ሔዋን ከነብር ጀሚሩ ስለዚህ ለዕለ ኩሉ ናይ ሓዳር መበገሲ መን እንተዳተ ባይሉ እግዚአብሔር حدار زفتورو እግዚአብሔርን በል حدار زفتورو ካፍልስፍና ዝመጽ ይኮነን ውጽኢት ናይ ዘዓለም ዚ አይኮነን ውጽኢት ናይ ምዕባለውን አይኮነን ውጽኢት ናይ ፖለቲካውን አይኮነን ውጽኢት ናይ ዓሌቱን አይኮነን ምክንያቱ ካብ ዘርእና ዝተቀበልናዮ ካብ መበቆልና ዘምጻናዮ አቦታትና ዘርአዩና ጥራሂልና አቦታትና ገቲኢና ጠጠው ነብለውን አይኮነን حدار ናይ ባህልና ውጽኢቱን አይኮነን ነንዶ ናይ ትምርት ከውን حدار ናይ ፈላስፋታት ውጽኢቱን አይኮነን حدار ናይ ፓርላማ ስምምዕ ውጽኢቱን አይኮነን إذن تزخون نيرو ناي حدار كواليتي ويدما وبات كان مدري مبغسي مدر مخونه نيرو ناي حدار مبغسي إذن من يتلنا كاب سماي ناي سماي هابتي ناي سماي برختي حدار عم مدر تطو زبل يكونن سلازي እግዚአብሔር زهابنا انت دا كوين حدار سلازي حدار كان مدر اين دليلنا مالتي مخنياتو ناي حدار سب كنبر كمدب انكلو بحدار كميلو كنبر كم زلو كاب سنه طبق ممهر يدليون كفلاسفاتات ممهرة يدليون كبوليتيكانياتات ممهرة يدليون كمورات نايز عالم زي ممهرة يدليون مخنياتو ناي حدا روتسيت كابو ما يكون كبالو ممهرة يدليون مخنياتو ناي حدا روتسيت كبالو ما يكون سلازي ناي حدا روتسيت كامن يتلنا كاب እግዚአብሔር تخوينخا ناي حدا ترجم زمهرن اتمهرنا اتا ناي እግዚአብሔር وكيل زخونت ام مدري بيت كريستيان يا سلازي أبزخوني يخون كنتات كاب عالم النقبلون كاب እግዚአብሔር እንምሃሩ እንقبلون فلينا كنفلط يقبالنا سلازي حدار كاب እግዚአብሔር انتخوينو እግዚአብሔር بزعب حدار انتاي إلو إلنا بزعب حدار እግዚአብሔር ناي حدار واننت كاب እግዚአብሔር مخانو سلازي ردعنا ناب እግዚአብሔር قصنا خم نقبر يقبرنا بدحر እግዚአብሔር نززاربو صنينا نخنسمع زننا نخنكفت أفدق نفطر مالتي سلازي بزي مخنيات زي እግዚአብሔር انتاي إلو زبل حجنا بإግዚአብሔር نخملس سمعتنا قديفنا ناي كلام عالم زنريو زلنا معبول زمسل جنب حد أز تشفنا ناي عالم زي أنا وزح السبات
ናይ ካብ ሓዳር ክረኽቦ ዝግባእ ጸጋ እናጉደለ ዝመጽእ ዘሎ ሰባት ኣክንዲ እግዚአብሔር ብዝበሎም መንገዲ ንሓዳሮም መስሪቶም ዝኸዱ ኣብ ስምዒታቶም ተገዚኦም ሓዳር ዝመስል ነገር ግን ሓዳር ዘይኮነ ህይወት መሪሖም ዝኸዱ ነዛ ዓለም እዚኣ መሪኦማ እናመጹ ዝመጹ ዘሎ ተቐንዲ ጠንቅስ እዩ እዚ ግን ንዓለም ጠቂምዋ እንተዝኾኑ ነይሮም ምዕራባውያን ምተጠቀሙ ነይሮም ሎሚ ኮ ምዕራባውያን ናይ ሓዳር እቲ ብግቡእ ብንሙር ማለት እዩ ዝተፈላለዩ ክልተ ጾታ ሓዳር ክንብል ከለና ኣብ መንጎ ክልተ ዝተፈላለዩ ጾታ ዘሎም ኣካላት ዝፍጸም ማለት ሓዳር ምክንያቱ እግዚአብሔር ዝተፈላለዩ ጾታ ሰብኣይን ሰበይትን ገይሩ ሓዳር መስሪትዎ ኣዳም ሰብኣይ ሔዋን ሰበይትያ ክልተ ሓደ ዓይነት ጾታ ዘሎም ገይሩ ኣይኮነን ሓዳር መስሪትዎ ስለዚህ ነዚ ኢና ዝበልና ጽባሕ ንጎ ሎሚ ዘሎ ኣካይዳና ናፍቲ ዘይንቡር ዝኾነ ናብ ግብረ ሶዶማዊ ዝመርሐና ምእንቲ ከይከውን ናይ ሓዳር መስራት ምን ናብ ዝብል ገጽና ክንመልስ ክንክእል ኣለና ናብ እግዚአብሔር ገጽና እንተዘይመሊስና ናይ ሓዳር ኳሊቲ ሎሚ ናይ ሓዳር ህልውና ሙሉእ ብሙሉእ እንዳቀነሰ ይመጽእ ዘሎ ትማሊ ሰብ በቃል ኪዳን ዝነብር ነይሩ ሎሚ ካ ቃል ኪዳን እንዳሃደመኻ ቃል ኪዳን ኣብ ልቢ እዩ ንሕና ብምትእማንና እኹል እዩ ስለዚህ ንሕና ተኣማሚንና ኢና ሓዳር ማለት ካኩ ብሓንሳብ ምንባር ጥራሕ እዩ ኣብ ዝብል ብሓንሳብ ኣብ ምንባር ዝበሃል ወሲድዎ ኣሎ ጽባሕ ንኮ ከናበይ ክኸይድ ምዕራባውያን እኮ ጉዕዞም በዚህ ጀሚሩ መጀመሪያ ስለዚህ መጀመሪያ ወድን ጓልን በሐንሳብ ምንባር ልክ ዕዝለው ምን حنا ንፍጽሙ ዘለና ህይወት ይነብሩ ነይሮም እዙን እናተመነው መስመጹ ናብ ግብረ ሰዶም ክኸዱ ጀሚሩ ስለዚህ በከምዛ ዓይነት ጦጣው ዝብል ኣይኮነ ናብ እግዚአብሔር ገጽና ተመሊስና እግዚአብሔር ዝብለና ጽንን ኢልና እንተ ዘይሰሚዕና ማለት እዩ ስለዚህ እንዳር ዝንተ ዳ ኮይኑ ናው ክንምለስ ትሕታጂ ናው ክንምለስ እንተ ዳ ኮይና ናይ ሓዳር መስራት እግዚአብሔር ሓዳር ከመይ ክኾናሉ ኢሉ ኣዚዙ ዝብል ሕቶ ተዳምጽና ሓዳር እግዚአብሔር ክኸውን ኢሉ ኣሎ ይዝኣዘዘ ቀዳማይ ኣብ ዝተፈላልዩ ጾታ እዩ ካልኣይ ካኒ ብምእኩልነት እግዚአብሔር ዝፍጸም ሓዳር ኢልና ንጽውዖ ሓዳር ክበሃል እንከሎ ፈቲና ጸሊእና ኣብ መንጎ ክልተ ዝተፈላልዩ ጾታ ዝፍጸምን እግዚአብሔር ዝማእከሎ ዝፍጸምን ሓዳር ተባሂሉ ዝስምዕ ሓዳር ማለት ናይ ክልተ ጾታ ስምምዕ ጥራሕ እኹል ኣይኮነን ምክንያቱ ናይቶም ክልተ ጾታ ስምምዕ ክሰምሮ ዘሎ መን ይተልና እግዚአብሔር ምክንያቱ ስምምዖም ርጉጽ ክኾናሉ ብቃል ኪዳን ክኸብር ኣሎ ብቃል ኪዳን ክጸንዕ ኣሎ ቀጻልነቶም ምሉእ ክኸውን በቲ ዝነብሮ ዘሎ ሓዳር ከዓ ካብ እግዚአብሔር በረኸት ዝቕበሉሉ ክኸውን እንተ ደኣ ኮይኑ መንጎኞም እግዚአብሔር ክኾናሉ ምክንያቱ ሓደ ኣካል ክገብሮም ዝኽእል ነቶም ሰብ ሓዳር እግዚአብሔር ጥራሕ እዩ ምክንያቱ ብገመድ ተኣሲሮም ሓደ ክኾኑ ይክእሉን እዮም ብጠባይ ተሰማሚዖም ሓደ ብጠባይ ስለስተ ሰማም ሓደ እዮም ተባሂሎም ክነገረሎም ኣይክእልን እዩ ባህሪዮም ንባህሪዮም ስለስተ ሰማም ሓደ ክኾኑ ይክእሉን እዮም ወይ ድማ ጊፍት ንጊፍት ስለስተቀያየሩ ሓደ እዮም ክባሃሉ ይክእሉን እዩ ኣብ ሓደ ገዛ ስለስተቐመጡን ሓደ ክባሃሉ ይክእሉን ነዞም ሰባት እዚኣቶም ሓደ ገዛ ይኮነን ሓደ ዝገብሮም ሓደ መደቀሲ ይኮነን ሓደ ዝገብሮም ብሓደ ኮይኖም ውላድ መውላዶም ኣይኮነን ሓደ ዝገብሮም ነዞም ሰባት እዚኣቶም ሓደ ዝገብሮም እቲ ሓደ ገባር እግዚአብሔር ምክንያቱ ማቴዎስ ወንጌል ምዕራፍ 19 ፍቅዲ 6 ተጻሕፈ ቃል ጎይታ ክዛረብ እንከሎ እንታይ እዩ ሰብኣይ ኣቡን ኣዲኡን ይገድፍ ምስ ሰበይቱ ድማ ይዋሃሃል ሓደ ኣካል ድማ ይኸውን እግዚአብሔር ዝገበሮ ቀጽሉ ግን እንታይ እዩ እግዚአብሔር ዝገበሮ ሰብኣይ ይፍለዮ እዚኣ ታነጥብ ትመጽእ ዘላ እምበር ንሰብ ሓዳር እግዚአብሔር ሓደ ዝገበሮም እንተ ደኣ ኮይኑ ኣብቲ እግዚአብሔር ዘለዎ ቦታ መጽዮም ሓደ ክኾኑ ዘለዎም እግዚአብሔር ከሓደ ዝገብሮም ኣበይቴና ቤተ ክርስቲያን ስለዚህ ልዕሊ ኩሉ ቅድሚ ኩሉ ክርስዕ ዘይብልና እዚ መን ሓደ ዝገብር ኣነ ታጓል ታመጻምተይን እኮ ይኮናን ብምቅርራብና ሓደ ንገብሮ ኣብ ሓደ ዓራት ብምቃስና ሓደ ንገብሮ ብሓደ ብምኻድና ሓደ ንገብሮ ብሓደ ኮይና ሓደ ብሞላድና ሓደ ንኾን ኣይኮነን ምክንያቱ ሓደ ዝገብር መን ይኽንፈልጥ ኣለና ሓደ ዝገብር እግዚአብሔር ሓደ ዝገብር ተኮይንኻ ብኸመይ መንገዲ ሓደ ዝገብር ዝብል ተይልና ከዓ بخمي مجدي حد جبر كنا بمجد مسترات بيت كريستياني حد جبرنا مسترات بيت كريستيان كأيني تلا مسترات كلين مستوى قربان مخنياتو زين نتمر عودي حد جبرهم مجدتها إذا أبير كأبزن مسترات زيادة مجد جيريو نا مونغونيا ناتهم كوينو ز عشرون متعرف مكبب معرف سلسلة تحفظ عن حبيب تقريبا بسلسلة جماد زخررة قلتيفو أيبت السنير إذا سلسلة جماد زتبالو سب حداري اتحاد جمد سبيتيا اتكالاي جمد سبعيو اتسالساي جمد منفس قدوسي سلازي بسلسته جمد كمزو تمرو زغبر مخنياتهم كلته تصامتي منفس قدوس انت زيت اميروم نغزيو سمامعو خوليم ነገር ግን ቀጻልነት ይብሉ ካላዩም በአቢ ከዱን ሆኖ ነገር ግን አቀድም አምላክ በረከት ይብሉ
بركات كلهم زخل من قدمهم إخزيابير كون أنت خيلو ترعي سلازي ناي حدار ملكته ولا لا يكون ناي حدار ملكته إخزيابير ناي حدار ملكته على حدا جزا منبر يكون ناي حدار ملكته لبز لبو موهبة يكون ناي حدار ملكته إخزيابير أمونغونا علودي سبدا مسوي راح يتم مسجرو يتم كوتا سامع عنبري سمس يكون لكم سولدنا ونكم حدا جزا إلى أمتنا أب حدا جزا سلست أمتنا سب حدارنا ما لدي أيكونن سو السوت راح يكون لكم مس أمن زراون ولا كون نوي حتى زي يكون وين يروحوا وين خلت تروحي وين حدا معلتكم أب حدا جزا ومس حبيري يدقسيكم كم سأسلز دقسه حدا غير ما لدي أيكونن ناي حدنت ملكته إخزيابيرن بر ناي حدنت ملكته مسمى معول أيكونن ناي مسمى معنا زوجنا إخزيابير سلسل بزمخنيات كدم كله كردوز جنبنا مثلا أونت عزي ولا أدم كسبهم كله رأي حدار جباري أدم أوريزا فترة معرف كلته كافود 20 سلسلة 20 حمشة زلك أنا تايزبنا أدم كبيدك أصادق قصو كابون مثلا قلنا فت وسير دمنا أتكلميو حدا زيتو تخون جبرلو أدم كبيدك أصو تبرابرين اسكي ما جمرة أنا مجمرة على الحدار أدم أنت نيو بزعبه هوا أنت يسوي أدم سلازي كابادك أسو تبرابره مستبرابره ربنا قدمي رأيه خمسة لما بليه زي أس كاب سجا كاب عصمي وسيدا تفكير أموني سبيتي يكون بره إيه بدحريو بأمس عجبن تايو إخزيابير حدا زجبرو سب أيف ليو نتا كريستوس زبلا يدقيموا سب أي أبونا الدين حدد مسبيتي وحد حدا سجا حدا أكل يخون إخزيابير حدا زجبرو سب أيف ليو لأدم سبيو رأيك كانت متى إخزيابير حدا جباري مخانا أمينيو أدم مسيحوان بحساب كم برجميو سلازي إخزيابير حدا مجباري مخانا أميننا إنا لوني سبيتي سبعي مسبيت خم برجميو إخزيابير مسانا الله قبلو تخوينهم سب حدا مس إخزيابير بمخان حدارهم كجمرو كخلو مس إخزيابير بمخان حدارهم تزي جميرهم مدن استيل تا جزاتي ولا كم حدا بحساب ينبربر إخزيابير زي تقبلات سلازغون تحتاتي سلازي ولاد بمولادات راح إخزيابير كاب تحتاتنت نصحو صايكلني بحساب سلازنبرو راح كاب تحتاتنت كوص يكودني مخنياتو استيل ام قدم إخزيابير كوينهم نتي بحساب زنبرو زلو هيوت نإخزيابير بحساب كنبر فقدلنا كل أيكال سلازي بس مخنيات زي أكيد إخزيابير قبول أيكونه نعبنت بحساب بحساب كنا برو بنجمعهم حساب بالكان كم يجمع يوم فلاي كدينا يخانا ونمرسن نمسا حساب بالكان تمسينا يو انتهي تلنا مسنا بحساب كتنبر كم تخل ننحل كختر مسنا بحدار صراحة نقول خمينة كتنبر كم تخل أقدمك قدم من الدلات كتزاته نصلح تنورو نابرا أقدمك كتحنصق أقدمك مسنا حمبر بحساب منبر مالتها يكون الحس سلازي أنا أفتكر إنه بعلو كرم زلوا كوين يسمعني بحساب حتى مالت بحساب كنورو لهم مالتها يكون كم يزمن ستمرتيزي كم زمن أستمر بيتكسيان يلا حتى زمصاتكو بيتكسيان يبالنا يكون بيتكسيان زمصاتكو خاني تقند علامه خانتايو كلت تتصامتي ناب حدا قدم مئتاوم بحساب كنورو يخلو ديو ايكلون حدا كتصنانو كالاي درجه خاني بحدا صباح نقول زنورو هيوت كله اقدم مدبات كوصو اقدم زصنان علو غزي غيراتلو إذا كان محدا قدم منبارو مخنياتو أجزء قال كده كمحلو كله أنت أسمع أنا فقيدة دلي سبعي كونني مريض أيو الله أعتبر فقيدة دلي توستعطون نحركونا أقدم أنا حس أي جزء هو عبالو دلي أتولي فقيدة دلي أتعطو ويستجدي دلي أتعطو زل ويس بناء ولدات أقطع أتعطو زل سلازي إذا منزل أنت كون سبعي ولدك كم يزبل بناء ولدات أقطع كوننا أزعطو وبناء عرقتو أقطع كوننا أزعطو بناء بدليتو يزعطو مخنيات قال كيدان بعلق حلافنت توصدو لمبر ولدك حلافنت توصدو ليكون اذن تدا كوينو زوم سبات زياتو ناي حص غزي يدليو قدم مرعوم زغبر ناي حص غزي دما زصنانعلو غزي نسا مساي كنبر تخيل بيا انا بس اخ نبر يخيل دي غدلت اخيله نسو مساي كنبر يخيل دي غدلت كي إلهم أرمن حدهم زصنانعلو غزي تصنانعم زوسنو غزي اب حص صحاب اب حدار كي يوصح كفلالو يقولي مخنيات قديت هيكون ناي مصننا عجزي سلازكون انا اتي مسامس قربكم مسايك نبر انت خليته كفلا نخيل قال كده انت اتي كفلا لك سلازي ناي مصننا عجزي ناي حساب ناي منبار غزي يكون سلازي ابزي جيغا يغبرالو اتجيغا
ስለዚህ ዝተሓጻጽዩ ከጸናንዑ በሓዳር ንዝነብሮ ጽባሕ ንጎ ከኣኒ ፕላናት ንኸውፁዳ ከምኡ ኮይኖም እምበር ኣብ ሕፀ ይቕረታ ኣብ ሕፀ ግዜ ስጋ ይርክቡ ፍቑድ ኣይኮነ እንተዘይ ኮይኑ እዞም ሰባት እዚኣቶም ኣብ ሕፆም ግዜ ከምኡ ዓይነት ተግባር ተፈፂሙ ተጋጊሙ ኣሎ ክንስዑ እዮም ዘለዉ እምበር ነቲ ጌግኦም ከፅድቕዎ ይኮኑ ዝብል ምክንያቱ ግዜ ሕፃና ኣጋጣሚ ብሓንሳብ ክንነብር ጀሚርና ውላድ ወሊድና ስለዚ ከም ሰብ ሓዳር እንዲና ንነብር ዘለና እንታይ ፀገም ኣሎ እዚ ኣብ ቅድሚ ኣምላኽ ቅቡል ኣይኮነን ዶ እንድሕሪ ኢልካ ሓደ ሰብ ቅቡል ኣይኮነን ምክንያቱ ንጌጉ ሕጁን ክእርሞ ክኽእል ኣሎ ልክዕ ወሲኑ ዘሎ ምስኣ ክነብር ዝመደበ ክኸውን ይኽእል እዩ ولادهم بس خون خير قل حجون بيت كريستيان كتصدق أولون تزيك إله إجزاء ناتوس جبرو جدا أكيد إجزاء يقرأ حكيتهم بحج نزنبرو نابرا قل إجزاء مونغول يومكيرهم كنابرو أنت لا زي وسيلهم حج نزنبرو زلوا نابرا أكيد إجزاء يركوب لا يكون سلز حج إحنا أنت يسيلكم بس بقينا إجزاء يرسل حنقو نزفر بين فردي صبق لهم أدم يقولون أبزد الرجال لهم بس حكومتكم حق بيتك سانو لا يفكرنا أملاك وانك حتى الناي سلز بس مخنيات زي إذا ما درخزي قبول أيقونن نفسه كيف أبزد اللو سلام على نفسهم مثلاً أبيتك سانو مثلاً قد محجز قدرنا بخمس نبر نيرنا هنا سلزي نزل هوتنا حجكن إجزاء بزفق لهم نجدي نتحدارنا خنقصلو ندلل لنا كل اللهم سلزي بيت كريستيان حدا لا تصوعوا بعلا مريقة صلوة تكليل جيرا ويك كم زقبو صلوة السلام جيرا ديا ويك صلوة تكليل جيرا ديا نزداريها بالقدس قربان أصنعا نزفان وطن سبع إذا كو بيتك شان أشعر زين تايرين تقول أكلم سبيع كنت قول مغنيات حدار بعبا يكون ترديكم مغنيات حدار بيت كريستيان أكلم هزبك الكيدان تقولون لهم الكيدان كم زهاو كسورة عن هزب تقوشون سلزي بيت أتعواجو منك زي أبجر تعواج تكهن كويس زارب مدر بأف تكهن جيروز وش زلوا بين إخزابير نزيو إخزابير حدا زقبوا صلاة فلجو إخزابير كحجي تبي كهن كوجن كل يوم صلاة حدا جيم حدا منقول يوم إخزابير كوينيو أم منقول حدا سكي أكتو ما خلنا أكتو لكم تفتونكم إخزابير كم نقوام نسا حدارهم كبتن يلوز حسب سب إخزابير كم نقوام سلزو خاني أكلم أملاك تحتاطي إلو نتصلح نقول نزمت صفتنا كي ترفي صار قلنا بيزلو ما نم حجي نتحدث أطوال تفقدون مخنيات زي أهل مونغونيان سلز بس مخنيات زي حسأل كن بدم كلنا حدا نتاي حسأل بتمرتي بيت كريستيان كنفليل لنا حدار كبهالون كله حدار تبعي لتصوع حدار علي أنت تفتصي ها كنفليل لنا حدار تبعي لتصوع كم تقدم ناس جلسنا يوم بس الآخر بيت كريستيان أما أكل بيت كريستيان مو أجزا يكون أستور هجي أجزا زفت سما يكون بيت كريستيان مستر هذا بيت كريستيان كبيت كريستيان وصاي كفتصوم اي فقدن بيت كريستيان مريقه زي هادتو حدار تبعيلو اي صوعل سلازي زخمز عينه زنبر سب بمسورته ناي معراباو صلوانبر بهلنا ولا يكون حجي نمصا اسكن ملسكنا بهلنا وانت مليسناس بخمز عينه زنبر بهل لنا الله نن بهيمانوتنا بهلنا ونكو زحق زي فقدن زنغور بخمز عينتنا ولدنا زي كيمرقنا بهلنا كيف قدو دو على هاجرنا ونسي نون بهايمانوت يفقدوا يكنبلسي بهلنا ونكو يفقدوا نيزي سلازي الزولنا درجة زي نون بهايمانوتنا بهلنا ونزو يفقدوا درجة تحت وديقنا زلنا سلازي نون بهايمانوت كقرب ترديكم سلازي نون بهايمانوت كنا قربنا بهلنا ونا يقرب ده سلازي بينا ينزلينا حداوي لنا خنصوعه بينا ينزل ببهلنا بينا ينزلينا سلازي إذا خمس عينات قدام أكيد مزاهير قبول سلازي يكونه أتوما أوزن ننبر سبات متلينا حلف جزينا بزي أكل برد من دار صبق أيكونه نزاهير مبدال يزي نسال مبدال أيكونه نتخوفوا ببرخا نتزبدل كاي بدل بحق مليس كشفت مفتان معاتو بزح داويت مزموه مس سيتو أويو نحقاتو بحقات كشفني لسه سلز فتوني نكبر عامل صوري نكبي مغزفت እግዚአብሔር ህይወት ዝመርሓ ስለዚህ ብዙሕ ግዜ ንስተዳገረ ተጋጊና ኢና ክንኡርሞ ንፈትን ዝተዳገየ ሰብ መእረምታ ዝይብሉ የለ ቤተ ክርስቲያን ብኸምዚ ዓይነት ሰባት ደቃ ኸዱ ኽእሉ እዮም ግን መእረም ዳጋትሎ ስለዚህ ናብ ቤተ ክርስቲያን ቀሪቦም በቲ ዝግብኦም መንገዲ ሕጋውነት ኣልቢሶም ንሓዳሮም ከም ዝቕፅል ክገብሩ ኣለዎም ደኣምበር በቲ ዘለዎ መገዲ ቅቡል ኢሎም ንድሕር ፀዊዖሞ ጌጋ እዩ ኣብ ቤተ ክርስቲያን ነንዶዚ በቤተ ክርስቲያን ደረጃ በባህልና ደረጃውን ቅቡል ስለዘይኮነ ኣብዚ ጉዳይ እዚ ጥንቁቃት ክንከውን ይግባአና ናፍቲ ቤተ ክርስቲያን ትብሉ ኣተሓሳስባ ክንመጽ ኣለና ምክንያቱ ብኡን ተመጺና ጥራሒና እቲ ካብ ሓዳር ክርከብ ዝግብኦ በረኸት ክንረኽቦ ዝከኣለና ሕጂ ንውሽጢ ከይከደና
بوز ولد قلت كميز مسلم بوز نور سبات كميز مسلم كيبلنا بتقللو بقوم عينت مجد أولاد كن بس إحنا خلينا أكاد كن بس إحنا خلينا بزي قدسكن إذا أكايدازي ببيتكشان قبول أيقون قبول سلزي كونه بيتكشان مسح حجاونا كلبسوا تخلو علوم እግዚአብሔር በደህሪው አመንጎኛው ቆዩ ነጥዙ ነብሮ ዘሎ ህይወቶምን ነቶም ዝመጽ ፍረዘርኦምን ዝባርኽ ስለዚህ እዚኣ ንጽር ትክትኮን ይግባል ንሕና ካብ ወንጌልና ወጻይ ካብ ስርዓት ቤተክርስቲያን ወጻይ ንሰብ ከንሕጉስ ይልና እቲ ዘይቆን እንተ ተዛረብና ቅቡል አይኮነ ንዓናው ናይጠቅምን ቤተክርስቲያኑ ናይጠቅምን ነቶም ዝነብሩ ዘሎ ሰባቱ ናይጠቅምን ስለዚህ ናይተክቶ መልስ ይመስል በሐፈሻሲ ሰብ ብልምድ ዘይኮነ ብርዲት ሃይማኖቱ እንታይ ይምህር ቅዱስ ቤተክርስቲያን እንታ አይነት ትምህርት ተማሃላልፍ ብዛዕባ ሓዳር እግዚአብሔር አምላክ ዝባረኹ ሓዳር አይናዩ አለኒ በቲ እግዚአብሔር አምላክ ድፈቅዶ ዳንበር በታ ዓለም ተኸዶ ወይ ደቅ ሰባት ብልምዲ ዘተግብሮ ነገር ክንከይድ ከም ዘይብልና ዘነጽር ማለት እዩ እግዚአብሔር ይኽብረና ሃራይ ስለዚህ ክቡራት ተኸታተልቲ መንፈሳዊ ቻናል ንቑ ቀዳማይ ክፋል ኣብዚ ክንወዲና ኣብ ካልኣይ ክፋልና ኸ በተመሳሳሊ መንገዲ ኮይኑ ካብ ሓዳር ዝወፅ ኣይክኸውን ኣርእስትና እግዚአብሔር ዘፍቅደና ከመይ ንዝብል እና ረኣናይና ክንከይድ ትሕቶ ናይ ካልኣይ ክፋልና ኸ ኣብ ንመፀሉ እዋን መታን ሰኻትኩምን ተዳሊኹም ንኽትፀሑ ኣብዚ ዘመን እዚ ማለት እዩ ኣብ ዘመን እዚ ኣዝዩ ዝተራቐቐ ዘመን ከም ምዃኑ መጠን ገለገለ ሰባት ብዘይ ቃል ኪዳን ኣብ ናብረኦም ተረዳዲኦም ተሰማሚዖም ተኸባቢሮም ይነብሩ ብምዃኖም ኣብ ናብራና ሽግር ስለ ዘይብልና ደቅናዮም ብሰላም ንዕብዮም ስለ ዘለና እዚ ዘለናዮ ናብራ ቃል ኪዳን ኣየድልዮም ብዝብል ርድኢት ብዘይ ቃል ኪዳን ዝነብሩ ዝወልዱ ብዙሓት እዮም ስለዚ እዚስ እኹል ድዩ ተሰማሚዕኻ ስለ ዝነበርካ እኹል ድዩ ብዝብል ኢና ክንመፅእ ስለዚ ምስምማዕና ድዩ ትቕኑዕ ክኸውን ዘለዎ ወራስ ከመይ ንዝብል ኣብ ካልኣይ ክፋል ሒዝናልኩም ክንቀርብና ስለቲ ጽኒልኩም ብሰማዕኩምና እግዚአብሔር አምላክና ኣብቲ ወትሩ ትገብሮ ጸሎትኩም ጽኒሉ ይስማዕኩም ወስብሐት ለእግዚአብሔር